الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كل عام وأنتم بخير. بمناسبة شهر رمضان الكريم، أهدي هذه الآيات إلى الأخ العزيز والصديق العزيز الشيخ إبراهيم من بهبودي إسلام آباد باكستان. كل سنة وأنتم طيبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم. هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. صدق الله العظيم.